ثانيه واحده، احنا هنعمل تحدي دلوقتي بين زغروتي وزغروطه فيليب، اوكي؟ يلا. بسم الله. ما تضحكنيش عشان لو ضحكت الزغروطه هتقف في زوري تموتني. شفت بقى؟ ضحكتني يا فيليب بقى. عايز نخسر ليه؟ مش بتحبني؟ والله خلاص ماشي. شفت والله انت عايز نخسر، مش قادره اصدق بجد. اجي يلا دلوقتي. حلوه كده نص